سيدي والله بس حكي ما اسوي شيء، تروح يذبون الجو مشات مشات، الله يخليك، مشي عليك العباس، مشي عليك ام البنين. نصير سجل اسمك. ادور عليك واعلق لك. اليوم. حتى الجادريه قالوا لي اليوم بيتك. انقلك، اليوم انقلك. بس خلصت مني. من هم؟ من اريد اطلع. تعال خليه يجي واحد. أنا حكي اعلام هيك يلقوا بي طوبة وراك. تعال خليك. هسه بطل مو جتتي طب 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 طب. تعال السيد الله يخليك، مشيني منه. السيد العقيد. هذا النقل، الله يخليك. سهلة سهلة. اي والله. العقيد درع صار صبار محمد. رحمة معاون أمك. مدير الادارة والميره. عباس. والمشاكل هذه فرقه القوى الخاصة الي. سيدي هذا رقمك منك. وين؟ وصلت فكرة هذا المقاتل هسه ينطي اجازه 15 يوم الان ينطي. انا اللي رقمك انت ابوي، انت انا ابنك. اسمعني. نعم. اسمعني على كيف. نعم سيدي، نعم سيدي. ياخذون رقمك، وين اخذت رقمه؟ بعد. 15 يوم اجازه. طيب واضح، وكتابه اليوم يوصل غالب. صار توبر سيدي. اذا غالب صار. اذا تحاسب هذا الجندي لا، لا، ما او انحكى عليه صار. ما تلومون الا نفسكم. لا لا تؤمر سيدي. هسه تعطوه اجازه. صار. حب قدرتك، اعطيني رقمك، اخابرك. ابني وليدي داخل. الله يخليك. الله ابني انت. اي والله. شو تريد؟ اي والله. شو تريد؟ الله يخليك. اجازه يعطوك وتنقل، شنو بعد؟ شنو بعد؟ من يحكي وياك؟ من يحكي وياك؟ هذا. الف رحمه لامكم. هسه تعطوه اجازه. صار تؤمر سيدي.